طبعا هذا ال lunch مالتي، الغدا. طبعا بيضتين سويته مع سبيناخ، قليته وخليت شوية فلفل الحار وخليت الكمون بيها، شايفين؟ وزيت الزيتون قليل. هذا براكلي سويته steam، بس بخار، ويا هذول اللهانة صغير والفاصوليا خضراء. طبعا تجي مع سلطة، شايفين؟ هاي سلطة، سلطة من الأوريجولا، الجرجير، والقليل من الباذنجان أسود والخيار والطماطة والفلفل نوعين، لونين، سويت الأحمر والأصفر. هذا يكون ال lunch مالتي. Thank you.